سلام، كراكم غاية لاباس؟ ان شاء الله كاع تكونوا في نعمه. وليت معكم مشروع جديد. اليوم غادي نخدم معكم هذا الطقم اللي راه tendance وراهم يحوسوا عليه بزاف العرائس، يعني راهم يكوموندو عليه بزاف. انا كنت باينة خدمة، هي قلت نشاركها معكم. شوفوا، خدمت فيه 10 تاع les pièces، 10 تاع les pièces. درت فيه 4 تاع مخايد مع ال jeté، وثاني درت فيه les nappes 3 تاع ال table de nuit تاع la coiffeuse، وثاني درت drap و drap housse. هذا كاع غادي تشوفوه معايا ان شاء الله في تكمله الفيديو. ما عليكم غير تتبعوا الفيديو حتى للتالي، وما تنسوش تابونوا في la chaîne وثاني ديروا j'aime باش الفيديو يدي حقه في المشاهدة. هنا راني نوري فيكم الخده ولا المخدة كيفاش خدمتها. ال fermeture جات للداخل، يعني حاجة ما راهيش باينة، كل شيء جا للداخل، même تاع المسند تاني كل شيء جا للداخل. وهذه خدمتها بلا سلسلة. انا غادي نحتاج من هذا الكتان تاع الشتاوي تاع الشتاء، غادي نحتاج 3 متر فقط، 3 متر فقط غادي تخدم لي كاع دوك البياسات اللي شفتوهم معايا. وهنايا في ال uni غادي نحتاج 4 مترات. ناخذ دروك طريقه التفصيل تاعها. هنايا في هذا القماش الشتوي غادي نقلع 2.5 متر لل drap، ونص اللي راه باقي نخدموا به البياسات الاخرين. وال uni كذلك غادي نقطع منه 2.5 لل drap housse، والباقي نخدم به البياسات الاخرين. دروك غادي نخدم معاكم المخدة. عندي العرض تاعها 50 سنتيم، بالنسبة للطول عندي 70 سنتيم، وال uni تاعها يعني الغلاف تاعها الرولاني درت فيه 50 سنتيم، والطول تاعها درت 77 سنتيم. ديك 7 سنتيم زيدتها لل fermeture، دوك تفهموا علاش. هنايا في هذا الشريط تاع الجلد اللي كنت شريته 80 في المتر، يبقى اختياري، هذا ماشي obligé عليكم ديروه، يعني يبقى التزيين اختياري. انا درته غير للتزيين، قلت لكم انا شريت غير نص متر تقامت لي 40,000. هنايا غادي نجيب الخلف تاع المخدة، غادي نقطع 23 سنتيم بهذه الطريقة، ونكف هنايا كفه صغيرة تاع 0.25، عفوا قلت لكم 0.25، 0.5، كفه يعني صغيرة. غادي نجيب ال fermeture دروك تاعي، غادي ندير الوجه تاعها في الظهر تاع القماش تاعنا، ونخيط خياطة عادية جدا. دوك تشوفوا هنايا بعد اللي كنت خيطتها، شوفوا هنايا بعد اللي كنت خيطتها راني قلبتها لكم. غادي الجهة الثانية تاني كندير لها كفه صغيرة بهذا الشكل، وغادي نحطها على ال fermeture. ال fermeture دروك الوجه تاعها راه يشوف فينا، يعني راه من الفوق ما راهش من تحت. هنايا خصكم هنايا شوية تاع الصبر لباه تغبن شوية. هنا اللي قني نساويها مليح معاها، وماذا بيكم تكون عندكم ال pied-de-biche تاع ال fermeture باش ما تغبنكمش. شوفوا انايا هنايا غادي ندير هذيك الكفة، غادي نديرها على ال fermeture ونزيد نطوي الكتان على بها هذيك 7 سنتيم زدناها، نزيد نطوي الكتان على بعد 3 سنتيم باش ال fermeture تجي للداخل. شوفوا هنايا راني مخيطتها كما راكم تشوفوا، ونمشي الخياطة على هذيك الكفة الصغيرة، يعني تكون شادت لي داك ال morceau داك اللي زدته تاع 3 سنتيم هذا، وتكون شادت لي تانيك ديك الكفة اللي كنت درتها باش ال fermeture تجي للداخل، يعني ما تجيش كاع باينة. عاودوا الفيديو غير بشوية دوك تفهموني مليح مليح، يعني هي سهلة غير شوية اللي قالها شوية صبر. درك انايا درت normal، درت الوجه على الوجه تاع الكتان وكفيت او ولا فت عليها صاير داير. هذه هي الغلاف تاع المخدة كما راكم تشوفوا. هنا تبغوا راكم تشوفوا هنايا الكتان ولا الكفة ولا ال fermeture عفوا جات للداخل، يعني كلشي جات للداخل. بغيتو تفوتوا عليها اطار ديروا لها داك الاطار، ديروا لها، ما بغيتوش normal. هنا دروك نولوا لل uni باش نخدموا المسند، وغادي تانيك نخدمو هذا بلا fermeture. العرض تاعها 50 سنتيم، بالنسبة للطول 1.75 متر. كما وريتكم ليها نكفه كفه صغيرة عادي جدا، وهذه نكف كفه صغيرة من بعدها نزيد كفه كبيرة، يعني واحدة تكون فيها 0.5 والزوجة تكون فيها 3 سنتيم باش تجي واحدة كبيرة واحدة صغيرة كما راكم تشوفوا. هنا تنجموا ما تكفوش وتعاودوا تعاودوا ثاني كتكفوا، غير بالحداده. فوتوا عليها بالحداده، يعني هذاك الكفة الصغيرة تاع 0.5 ولا 1 سنتيم تفوتوا عليها بالحداده، ومن بعدها تزيدوا تطووا على حسب 3 سنتيم، دوك تطووها كيما هكا وتقدروا تكفوها direct في الماشينه. كما راكم تشوفوا هنايا راهي عندي كفه كبيرة، درت هنايا حسبت 30 سنتيم وثبت ب les épingles. راكم تشوفوا هنا يلقكم كاع تحسبوا لهم يعني من هذه الجهة ومن الجهة الفوقانيه باش تجيكم نيشان. وغادي نحسب 70 سنتيم، غادي نحسب 70 سنتيم تانيك، ونجيب الطرف الاخر لهذا الطرف، يعني الطرف تاع الايسر للطرف الايمن كما راكم تشوفوا. يعني طويتها كي شغل جات كل portefeuille، راكم فاهمين. يعني درت لها les épingles وعاودت فت عليها غير من هذاك الخط، درت لها فت عليها بالماشينه، وتانيك منا تانيك فت عليها بالماشينه. دروك غادي نحلها بهذا الشكل وغادي نحددها في هادو تاع les draps وكل شيء. يليق لكم الحداده، يعني تلعب لكم دور كبير باش تفينوا الخدمة تاعكم. شوفوا كي خرجت المخدة. دروك غادي نفوت عليها، نخلي حسبه 1 سنتيم ونفوت عليها صاير داير كما راكم تشوفوا. هنا راني فت عليها صاير داير، خليت حسبه واحد 1 سنتيم ولا ايا وفت عليها. هذا هو المخدة تاعنا، شوفوا بلا fermeture وخدمتها سهلة. نولو دروك نخدم معاكم هذاك ال jeté، يعني هذاك البابيو غادي ندير فيه 50 سنتيم على 36 سنتيم، ال uni تانيك 50 سنتيم على ولا 36 سنتيم، ونفوت عليها صاير داير بالخياطه ونخلي فتحه باش ندخل la ouate تاعي. هنا بعد اللي كنت خيطتها كاع صاير داير، هنا غادي نكرونتيهم ولا نقطع هذوك الزوائد، دوك القنوته نقلعهم ايوا، ونخرج المخدة تاعي كيما هكاك ونعمرها. هنايا غادي نعمرها ب la ouate، راكم تشوفوا هنايا عمرتها ب la ouate ونفوت عليها بالخياطه. هنا نغلق الخياطة تاعي ولا نغلق المخدة تاعي. هنا بعد اللي كنت خيطتها ولا بلحتها، غادي نجيب الجلد باش نخدم لهذيك الحزامه اللي في الوسط. وهنا راه عندي scratch، غادي نحسب شحال تجيني باش نقطع الجلد. انا جاتني واحد 30 ولا 32 ولا 36 ولا مش عارف. المهم كل مخده نتوما وشحال راكم باغيينها في التزيار تاعها. هنا كنت خيطت ال scratch بهذا الشكل، ودروك غادي هنا اذا حسيت روحي بلي ضيقتها بزاف، يعني درتها مزيره بزاف، نكون رخفتها شوية خير كما راكم تشوفوا. وكانت هذه هي ولا هذا هو البابيون تاعي، ساهل. ال scratch تاعه ثاني كتفوتوا عليه ساهل. بالنسبة لهادوك الزيادات على les nappes اللي كنت خدمتهم، كان عندي هذا الدونتيل ولا هذا ال galon، هيا قلت نخدم به. شوفوا فت عليه بالماشينه كاع صاير داير، même تاع ال table de nuit تاني خدمتهم كيما هكاك. هنا نطوي بهذا الشكل ونفوت عليها صاير داير. بالنسبة لهذيك الزائدة تاني دوك نفوت عليها بالماشينه، يعني ما تقعدش هكاك شغل واقفة. كما شفتوا هذاك النص اللي كنت خليته خدمت به زوج تاع المخاد، وخدمت به تانيك المخدة ديك ال papillon، و même خدمت به تانيك les nappes، يعني الطرف اللي كان باقي لي تالي خدمت بهم les nappes، يعني خدمت شحال من بياسه بنص متر. وهذا هو الشكل تاعهم النهائي. ان شاء الله يكون الشرح تاعي مفهوم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا منه. هذا هو البابيون اللي كنت خدمته. يعني الصراحة الفيديو ولا الصورة ما هاش عطيتها حقها، هي كنت تشوفوا هكاك قدامكم تخرج لكم ولا تجيكم احسن من في الفيديو. بالنسبة لثمن هذا تاع القماش الشتوي كنت شريته 90,000 للمتر، انا خدمت قلت لكم ب3 متر. وبالنسبة لهذا الكل اللي كنت خدمته غادي نعطيكم حقيتكم فقط، حقيتكم يكون 250,000 حتى 300,000، يعني كل وحده والاتقان تاعها وكل وحده والمجهود تاعها. بالثمن البيع. يعني تحسبوا شحال جاتكم سلعه وتزيدوا 250 حتى 300 الف. كان هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون نال اعجابكم، وان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم. ما بقى لي غير نقول لكم تبقاو على خير، تهلاو في رواحكم، في امان الله، مع السلامة.